صافي نشرب. ها هي كما كتشوفوا هي العافية كبرات، يعني جبنا عواد غلاط، يعني كيمشي داكشي بمراحل. المرة الاولى درنا العويدات رقيقين. Donc السلام عليكم. بالنسبة اليوم غتكون عندي اول تجربه انني باش كيفاش يعني نرعى البهايم او نرعى الغنم وهذوك البقر. Donc بالنسبة اليوم غتكون عندي يعني تجربه اللي غنتغدى فيها بوحديتي هنا. يعني ما غتكونش عندي البوطه، غنحاول ندير داكشي راسي، يعني هذاك الشيء كامل غنقادو راسي. Donc المهم راه كاين ال outfit ديال هاد السرحه مقادو كلشي، جلابه، اللعيبات. Donc غادي نوريكم البلاصة اللي كاين فيها انا، البلاصة غير بوحدي هنايا وفهمتي ما كاينش حتى ال réseau هنايا. المهم انا غنوريكم وغنوريكم البهيم اللي مقابل، واخا ما غادي ما عارفش كيفاش غنقابلهم، ولكن المهم غادي نحاول اليوم النهار كامل غيكون ديالي. غنوريكم كيفاش غنتغدى بطبيعة الحال. المهم نشوفوا من بعد، تشوفوا شنو كاين من بعد. بالنسبة لهنايا ها هما هادو البهيم هما دايزين من هنا. المهم انا راه هاي هنايا هاد البلاصة، يعني صراحة راه فهمتي انا ما عارفش يعني فين غادي يمشيو هاد البهيم، غنبقى تابعهم ونردهم شوية هكا هكا. المهم غنحاول ندوز معاهم النهار. دابا راه غادي غير بلاصة، هادي البلاصة راه ما كاينش بنادم، ما كاينش السكان هنا اصلا. Donc غادي نبقى تابعهم وفهمتي ندوز معاهم النهار وصافي. Donc هنايا غتشوفوا هادو هما البهايم كيما في غاديين، ياك هما كاينين هنايا هادوك يعني الغنم، وكاين البقرات هما هنايا. Donc هنايا غادي تشوفوا يعني كاين واحد المحل او واحد المنزل اللي هو قديم، كاين كذلك واحد المنزل اللي هنا، كاين عده منازل، لكن هنا كنتسماو يعني هنا غنزومي عاوتاني على واحد المنازل هما هنا. منازل كذلك اللي هما هنايا، وهنايا كتلقى الدنيا خاوية كاملة. Donc هنا كنتسمى الهجرة القرويه، هنا الهجرة القرويه يعني ديال السكان، ان السكان ما بقاوش هنا، يعني كتكون الهجرة القرويه بسبب يعني التراكم ديال الجفاف وهذا. Donc الاكثرية هنا كيمشيو يعني للمدينة كيقلبوا على فرص الشغل، داكشي علاش هنايا كتلقى الدنيا خاوية. Donc هنا خصك تكون كتعرف تسرح باش انك تقابل البهايم، حيت كيبقى يضربوا مثلا يهربوا لك ولا شي حاجة، خصك تعرف كيفاش تقابلهم، فهمت. المهم هنايا حنا مع البهايم هنايا حتى توصل وقت الغداء، وكذلك غنمشيو نقادو الغديوه ديالنا. المهم غنحاولوا ندوزو النهار، واخا صراحة النهار غيبان لكم يعني طويل هنايا وهذا، ولكن الصراحة كدوز يعني نهار اللي هو بوحدك، يعني مكالمي، منها النيت كتخرج كتبقى غير بوحدك كتريح مع راسك، ومنها كتقابل يعني واحد تاخذ واحد التجربة انك كيفاش تقابل. دابا هما البهايم فاش تقرب لهم كيهربوا، فهمتي، يعني ضروري حيت ما كيعرفوكش، فهمتي، داكشي علاش. هانتوما الا شفتو هما هربوا ليا هنايا، يعني راه هربوا بزاف، هادي راه بعيدة، فهمتي، بعيدة عليا بزاف، ولكن غنبقى جاري معاهم نشوفهم فين غيمشيو. دابا حيت ما كيعرفونيش هداك الشيء علاش هربوا. المهم غنبقى جاري معاهم، هما غير شوية غيرجعوا لهنايا. المهم كما كتشوفوا الغنم ها هي يعني مريحه هنا، ما كدير والو، يعني رايحة هنا، ولكن هذوك البقرات اللي هربوا ليا ها هما كانوا هنايا لتحت، ها هما قطعوه هنايا مشاو هنا. كنبقى جاري معاهم، فهمتي، غنبقى جاري معاهم من بعيد، يعني حيت انا بحال هنا يعني حاكم الكروه، يعني مريح في هذا الجبل هذا الاولي طويل، يعني كنشوف هكا وكنشوف هكا الغنم، يعني راتعين بجوج، يعني كاين البقر اللي هي يعني مريح، وانا الغنم عاوتاني مريحه، يعني عادي، فهمتي. يعني هنا c'est logique، يعني بحال كتبقى حاكم الكروه، فهمتي. صافي نبقى هنا مخليهم، ها هما هنايا كيرعاو هنايا الربيع، ومن بعد ونقادو ديك الساعة غديوه. المهم هنا شوية غنحاول نعس دابا واحد نص ساعة، نعسها شوية ونفيق عاوتاني ونشوفهم واش باقيين في بلايصهم ولا تحولوا ونتبعهم. صافي هذا هو النهار ديالنا غادي يدوز بحال هكا، يعني غتحاول تسرح فيه البهايم وتغدى بطبيعة الحال وصافي. بطبيعة الحال ماشي دائما خص ضروري بنادم تاخذ تجربه، تعيش شي حاجة اللي هي ديالك راسك، ماشي دائما الخدمة القراية صافي، فهمتي. Donc ضروري تخرج تريح هكا، احسن ما انك تمشي تريبي في شي بلاصة اللي هي بعيدة. تريبي هما البهايم تريبي معاهم هنايا. صافي الغدا راه جبتو معايا اللعيبات حتى نديرو غنقاد العافية صافي، وندير اتاي، نطيب شي حاجة وصافي. غير هو هنا الاخوان راه ما كاينش بنادم هنايا معاه متهدار زعما ولا شي حاجة، يعني انا جيت من الصباح وانا كنشوف هنايا ما بان لي حتى شي واحد زعما معاه من تحدات ولا تريح، ما غتشوف حتى شي واحد. يعني غتجي هنا غتبقى تغوت وتمريح بوحديتك، تقدر تبقى تهضر مع راسك حتى الصباح. يعني ما كاينش بنادم هنا نهائيا، فهمتي. يعني ما عرفتش الصراحة واش هاد البلاصة يعني خاوية كاملة. يبان ليا واحد السيد داز قبيلة من لهيه صافي، من تما يعني ما كاين حتى شي واحد هنا. يعني الا جيتي بغيتي تريح هنايا. ما غاديش يجي عندك حتى شي واحد. تقدر تلقى غير الحيوانات هنايا صافي، يعني ما تلقاش شي حاجة اخرى من غير الحيوانات. وصراحة زوينة هنا انك باش تعيش النيت بعيد على الصداع ديال بنادم. ديما انت اصلا كتبقى تعاود ديما بنادم بنادم، يعني ضروري ترتاح واحد 3 ايام 4 ايام، غتحس براسك انك رجعتي لواحد الطبيعة العاديه. ديك الساعة ترجع عاوتاني تلاقى مع بنادم. صراحة انا اول مرة غندير هاد les vlogs بحال هكا، يعني لان ما كنعرفش نقاد يعني des vidéos هكا ولا هذا، يعني ما غاديش نعرف نتصنع ولا شي حاجه، واش فهمتوا؟ يعني هذا الفيديو غادي يكون فهمتي اول فيديو اصلا ما غاديش نعرف كيفاش تنصور تنقاد هادشي. اصلا انا المحتوى ديالي بعيد على هادشي، فهمتي؟ donc غتبان لكم يعني الطريقة ديال الخدمة انني يعني ما نعرفش كيفاش غنصور، ولكن راه هادشي اللي عطا الله. المهم غنحاول ندوزو معايا النهار. ساعة نبغي نقاد داكشي فاش نبغي نتغدى وصافي. المهم كلشي على الجلابه. ها ما قطعت اليوم، كنت قبيلة لهيها ياك، كنت قبيلة في هاد الجبل هذا هنايا. دابا انا قطعت لهادو هنايا، هاد البقرات اللي كاينين هنايا، هما جيت ليهم هنايا باش نديهم. هما دابا شوية ولاو كيولفوا، فهمتي؟ المرة الاولى كانوا كيشوفوني كيهربوا، دابا هما شوية ولاو كيولفوني، فهمتي؟ donc هادو شوية غادي شوية شوية وكيولفوا. هنايا هاد المنزل راه خاوي، فهمتي؟ يعني كما قلت لكم الهجرة القرويه، يعني ما كاينش شي حاجة. هما كما كتشوفوا مبقاوش كيخافوا، يعني قربوا ليا بزاف، فهمتي؟ صافي دابا غادي نديهم من هنا فاش غادي ياكلوا شوية غيشبعوا، غنديهم من هنا غنضربهم رايه فكينه. هذيك الغنم لهيه شفتوها قاطعه لهيه، نردهم جهة لهيها صافي، ونطلع انا الفوق عاوتاني باش نحكم شوية البلاصة ديالهم، باش كل وحده نخليها في بلاصه، فهمتي؟ دابا هما هادو هنايا راه قراب يشبعوا، باش نديهم نقطعهم حتى الغنم لهيه. donc انا قربتهم صافي، انا غادي ندوزهم جيت للبلاصه اللي كاينين فيها الغنم ياك، راه هي الغنم اللي مشات ليها. غندوزهم شوية هكا. سير زيدي سير سير معايا، هذا هو اللي معايا من الصباح صافي. مزيان انت، اجي اجي، هذا هو اللي صحيبي من الصباح، هذا من الصباح هو معايا صافي بوحدو. donc شوفوا هادو فين مشاو، نردوهم يقطعوا لهيه صافي، ونمشيو نتلقاو الغنم من الجهة الاخرى. زيد دوز. المهم انا عاودت جمعتهم ياك، ها هي الغنم كاينه هنايا، وهما هادو البقرات كاينين هنايا، شفتو مخشين في هاد الواد هنايا. المهم انا حاولت نجمعهم وصافي، يعني باش ما يبقاوش يتحركوا ليا بزاف. هما هنايا كيرعاو، الغنم حتى حداهم. واحد الفاكهة برية هنايا زوينة الصراحه، انا غنوريكم الشكل ديالها. هي هذه، ها انتم غنحاول ناخذ منها هادو، صراحة زوينه، فهمتي؟ كنسميوها حنايا هنا، كتسمى في هذه المنطقة تيزغه اولا تيغزه، تيزغه تيزغه. donc هذه صراحة زوينه، donc كتاكلها كتلقاها في واحد المذاق في شكال. المهم ناكلو منها بزاف. دابا قرب وقت الغدا، غنقلبوا على فليو هنايا فين كاين. قال لي كيكون غير في هذه البلاصة اللي كيكون فيها الماء، وديما الا كنتو كتعرف واحد النبتة سميتها فليو، بحال داكشي النوع ديال الشيبة النعناع، ولكن هو احسن منهم، كيكون في البريه، فهمتي؟ المهم هانتوما نقلبوا عليه هنا. هو كيكون غير في البلاصة اللي فيها الماء، البلاصة اللي فيها الماء هذا ها هو، علاش نشوفوا انا. donc حنا كنغسلو هاد الفليو هذا اللي قلت لكم قبيله، غنغسلوه مزيان، راه لقيت شوية بزاف، نغسلوه مزيان باش نديروه في اتاي. ها هو غناخدوه وصافي وغنعمرو اتاي. نحاولوا ناخدو الماء نقي عاوتاني هنايا، نغسلو البراد ياك، ولكن فاش نبغيو نغسلو عاوتاني البراد خصنا عاوتاني يعني باش نبغيو نديرو اتاي ديال في هذا البراد خصنا نديرو الماء نقي. دابا خصنا يعني نوسخوه عادي، يعني ماشي مشكل، غادي نغسلوه به ياك. من بعد هو دابا توسخ، نعاودو نهبطو عاوتاني شوية لتحت هكايا، غنبقاو هابطين غادي نلقاو الماء نقي. هذا الماء نقي هو منين غنعمرو هذا، غنديرو بحال هكا صافي ونعمرو البراد صافي. دابا واخا ما يعمرش البراد مزيان، المهم ها هو فيه شي شوية. نحاولوا نتحولوا نشوفوا لا لقينا شي بلاصة اللي كبيرة اللي غتعمر لينا البراد، فهمتي؟ حيت خصنا يعمر البراد باش donc الابريق، نشوفوا الابريق ديالنا واش غادي يعمر في هاد البلاصة هادي. ها نحاولوا نديرو هكا. donc ها هو الابريق ديالنا عمر اولا البراد، شوف. donc هنا غنديوه هكا وغنديروه فوق العافية باش نطيبوه. donc نرجعو نهزو داك الفليو ديالنا، الفليو ديالنا هو هذا، ها هو الشوف حتى الغلاقه، غنهزوه صافي. صافي، وغادي نديوه نعمرو اتاي صافي. donc راه كاينه شوية التماره ولكن مزيان، حلاوه. شو راه هبطت لحتى لتحت، فهمتي؟ يعني هبطت حتى لتحت، راه بعيدة باش تاخذ الماء نقي، فهمتي؟ صافي، وغنطلع للجبل الفوق، ياك؟ شحال مازال ليا وصافي، وغادي نعمر هاد البريريد وغادي نقص شي حاجة اخرى جبتها معايا زويونه غتعجبكم. دابا بعد ما وصلنا وحطينا البراد هنايا، ياك؟ وكاينين البهايم في الجهة الاخرى، يعني راه يعني من الجهة الاخرى. المهم انا غنمشي دابا هنا نوجد العواد. شنو هما العواد اللي غنطيبوا بهم؟ يعني هاد الابريق، ناخذ مثلا بحال هاد العواد هادو اللي كيكونوا رقاق، ياك؟ بحال هادو، يعني هادو ناخذ بحال هادو اللي كنقولوا ليه حنا توزاله. donc غادي ناخذ بزاف ديال العواد باش انني ندير العافيه. غادي ناخذهم وغنوريكم من بعد كيفاش غادي نشعلوا العافيه، ياك؟ المهم هانتوما الاخوان، الا بغيتو تشعلوا العافية كيفاش كيمكننا نشعلوها؟ كنوجد هاد الحطب هكا، ياك؟ غنحيد البراد باش تبان لكم. المهم البراد غنحطوه هنايا، ياك؟ كنجيب هاد الحطب هذا اللي كيسميتو توزاله، وكندير واحد شوية الحطب رقيق من الفوق، ياك؟ كنجيب البريكه، كنخشي واحد الميكه كما كانت ولا كاغيط، كنشد هذيك البريكه، ياك؟ هذه الا بغى شي واحد يشعلها مثلا في الغابة باش كيكون يمشي يخرج بنادم وما كيلقاش كيفاش يشعلها، غندير بحال هكا، غنشعلها في هاد هكا، ياك؟ غنبقى نخليها حتى تشعل حتى تشد في هذيك. دابا مع كاين البرد، حتى تشد في الميكا مزيان، يعني بلي تشد في الميكا مزيان ديك الساعة نطلق. دابا راه قريبه تشد في الميكا، صافي. كندير بحال هكا، ندير الميكا الجاية هكا باش كنخلي ديك الميكا كتقطر، فهمتي؟ كنخلي الميكا كتقطر، وهذيك الميكا une fois كتقطر كتشعل العافيه، فهمتي؟ دابا خصني ضروري هذيك الميكا تقطر ليا فوق هذوك العويدات. هي دابا غتشعل، شفتوها؟ دابا راه قريبه تشعل. نحاول ندير شوية من الفوق هكا، صافي، وكنخليها تشعل بشويه. يعني حاول ما تحطش داك الحطب الغليظ، فهمتي؟ الا حطيتي الحطب غليظ ما غاداش تشعل. دابا هي شعلات، نخليو دابا تطيح، صافي، وغادي نديرو البراد الفوق، نخليو حتى يطيح الجمر، فهمتي؟ يعني ماشي مع نخليو حتى يطيح الجمر، صافي، ونحاولوا نتاكدوا من العافية انها راه شدات، ونحاولوا نبعدوا على الشجر، يعني ما تحضر تشد لينا العافية وتشعل تمشي في الغابه. نحاول ديما ندير دوك العواد الرقاق من الفوق، وصافي. ها هي غتكون شدات العافية ديالنا، صافي. دابا شدات، صافي. une fois كيبان لكم الدخان، صافي راه شدات. دابا ها هي شدات كما كتشوفوا، العافية ديالنا شدات، صافي. دابا غنحاولوا شوية غنحطوا عليها البراد، نخليوها حتى طيح، فهمتي؟ ها تبان لكم دابا، صافي، يعني بدون تكرفيس، بدون حتى حاجه. ولا الناس اللي كيبغيو شوية ولا شي حاجه، une fois تشوفها شدات مزيان غتجيب داك العواد الغلاط، يعني بحال هادوك عواد غلاط اللي غيكونوا زويونين، غتحطهم باش تحط عليهم البراد اولا تحط عليهم داك الشوا ديالك باش يتشوى. دابا حنايا غنخليكم هنايا تشعل شويه، بلي غيطيح الجمر غنوريكم كيفاش ولات ونحط عليها البراد. ها هي كما كتشوفوا، هي العافية كبرات، يعني جبنا عواد غلاط، يعني كيمشي داكشي بمراحل. المرة الاولى درنا العويدات رقيقين، دابا درنا العواد غلاط، هي شدات. فاش غيطيح الجمر غنحطوا البراد ديالنا. دابا غنمشيو ناكلو معكم واحد الحاجة اللي غتشوفوها، غتكتشفوها معايا، صراحة زوينة غتعجبكم. هانتوما تشوفوا معايا هادو شنو هي. دا كنقولوا ليه حنا البرواك. هاد البرواك كناكلو به هاد الحاجة اللي غنوريكم انا. غادي نمشي دابا غناخذ هادي، غنغسلها بالماء وغنوريكم شنو غناكل بها. داكشي كلشي من الطبيعه، فهمتي؟ ما يمكنش لك، خاصك dépanner راسك باي حاجة. نحطو دابا البراد ديالنا، غنحاولوا نحطوه هكا، واخا غادي يتحرق شوية ولكن هذه هي خدمته. donc هذه هي الخدمة ديالو دابا، صافي. نخليه هكا شوية يسخن الماء وغندير اتاي والسكر، صافي. دابا غنمشيو نوجدو واحد اللعيبة، ها هي جبت معايا، ياك؟ غتشوفوها هنايا، هذا اللبن وهذا السيكوك، فهمتي؟ هذا الطعام اللي كنقولوا له حنا الكسكسو، ياك؟ الكسكسو، وهذه الطاسه، وها باش غناكل السيكوك، يعني بهاد البرواكه هذه. donc هنا الكثير منكم غادي يتذكر شي حاجة، خصوصا اللي كان كابر في العروبية غادي يعرف هاد اللقطة هذه ديال انك تاكل ببرواكه، غتجيك في شكال زوينة صراحة. عادي، يعني كدير شنو كدير شوية ديال الكسكسو هكا، ها هو الكسكسو غديري، ياك؟ هكا ندير واحد شوية تقريبا قد هكا، صافي. تحاول تعمر الطاسه هذه شوية الملحة، فهمتي؟ حيت انا ضروري الا ما كانش السيكوك فيه الملح ما ناكلوش. Donc كندير شوية ديال الملحة، نخليها هنا. غنجي نشد اللبن ديالي، كنمخطو مزيان هكا بعدا باش ميبقاش فيه ديك، باش كيتلاصق، فهمتي، كيبقاش. صافي، كنحل القرعة ديالي وانا غنوريكم كيفاش غادي نقادو هادشي. Donc نكملو نحطو هكا، تبقى تكب هكا هكا، تكب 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 حتى يبان لك هذيك الطاسه عمرات. يعني هداك الشيء gratuit، فابور. صافي، نحاولوا نشربوا شويه. والله الا حلو، مازال زوين، مازال زوين. صافي، كنشدو هذيك البرواقه ديالنا هكا، ياك؟ نحاولوا نزيدو بحال شوية بقى، يعني ما جاري شي شويه، يعني بحال غنقولوا liquide. خصنا نزيدو شوية باش يولي complet شويه، يعني يولي معقد شي شويه، فهمتي؟ هكا نزيدو شوية الكسكسو. صافي، ونديرو شوية الملح، ضروري الملح في الصيف، الا ما درتيهاش ما غتعجبكش، فهمتي؟ صافي، ودابا غيمكن لك تاكل بحال هكا. صافي، غدير هكا، اول عاشق لك دير بحال هكا. صافي، سالات. يلا بالصحة والراحه، ناكل الطويصه ديالي ومن بعد نعمر معكم اتاي. يلا خليتكم بالصحة والراحه. هو راه كيكون السيكوك الصراحة راه باش كتاكلي بهاد البرواقه، والله حتى كيجيك في شكال. وشوف شنو حداك هنا، ما حداك حتى شي حاجه. العافية كره شعلات في الغابة من لهيه. المهم راه باقا هي قريب ليها انا. صافي، وحداك هنايا اللبن اللي بغيتي تزيدك شي حاجه. صافي، تضرب الطويصه ديالك وترجع. ما عرفتش الصراحة دوك البهايم واش باقيين في اللور من مورا هاد الجهة ولا ما بقاوش. المهم ناكلو ديك الساعة يحلو. الا شفتو دابا غير عاد عقد، شفتوها دابا عاد ولا مزيان صراحه. حتى ضربت ديك ال couche الاولى عاد ولا عاقد زويون. بسم الله بسم الله. مزيان، زوين زوين، والله الا زوين. فكرت شي حاجة، كنت كناخدها هادي ب5 دراهم ولا 6 دراهم، دابا كناكل فيها فابور وفي احسن بلاصة. المهم دابا بعد ما كلينا السيكوك ديالنا، حنا هي البرواقه اللي حنا هنا. دابا غادي نحاولوا نشوفوا يعني باش غنعمروا اتاي. Donc اتاي ديالنا انا جبت معايا déjà الخبز، ياك؟ Donc كاين الخبز، نشوف هنايا كاين بيضات، يعني كاين بروتين. Donc البيض العادي، donc هادو ديال الحبش، ياك؟ ديال هادوك الحبشات، وهادي ديال الدجاج. Donc شوف واش بقى شي وحده اخرى هنا. هادي حتى هي ديال، نشوف واش ديالاش، هادي حتى هي ديال الدجاج. Donc هما ثلاثه، يعني هنايا مزيانه. يعني غنجي نبدا نحسب انا في الغرام و les protéines اللي غادي خصني في النهار. Donc هنايا كافي. صافي، كاين الخبز هنايا، بطبيعة الحال الخبز راه ديال الزرع، يعني زوين. وهنايا كاين هادو، كاين السكر واتاي، هما اللي غادي نديرو في البراد ديالنا باش نعمرو اتاي. هانتوما هنايا بالنسبة لهنا دابا فاش كيسخن البراد خصنا ضروري نديرو السكر واتاي، فهمتي؟ Donc نحاولوا نحلوه بعدا، يعني هذه غتكون يعني سخونة. غنحاولوا نديرو اتاي، ما عرفتش واش غتجي فيه ريحه الدخان ولا لا، حيت الصراحة كاينين العواد هنا فيهم الدخان. المهم ما عرفتش واش ندير هاد اتاي كامل وندير غير النص، بزاف واقيلا ندير غير النص. صافي، غندير اتاي، ياك؟ حيت هنايا الجمر بالزربه كيطلع، فهمتي؟ هكا نديرو اتاي شوية، ما نقووش اتاي بزاف. صافي هكا، ياك؟ و نحيدو هذا. ولكن صراحة ما عرفتش القياس ديال السكر، صراحة ما عرفتش القياس ديال السكر. هادو غنحاولوا دابا صافي نحيدوهم هنيه ونطفيوهم باش ما تشعلش العافية ولا شي حاجة. هكا غادي نطفيوهم مزيان ونخليو هذا يطلع. Donc راه هو بدا كيخرج من فمو، شتو راه، يعني راه كاين. نهزو هاد الفليو اللي غسلنا قبيلة وغنديروه، نخليوه يطبخ معاه، نديرو واحد بواحد هكا. صافي، نخليوه يطبخ معاه. باش تجي الريحة زويونه. غادي نسدوه هكا صافي. والسكر صراحة ما عرفتش ندير هذه كاملة، هذه كاملة بزاف وقيله بانت لي، نحاول نقص منها شي شوية. صراحة ما عنديش مع السكر تاعنا، نقصو منه شوية. ما عنديش باش غادي نقصو الصراحة، غادي نغامر عليها، نغامر على هذه كاملة، اولا غندير لها شي قالب باش غنهرسوها، باش شي حاجة خصنا نديبانيو حاجنا. هذيك اللعيبة ديال ال système D اللي كنقراو في ال secourisme، donc خصني ندير ال système D. يعني هنايا تعلمت واحد اللعيبة سميتها ال système D. غنشوفوا شي حجره اللي هي نقية ياك، وغنهرسو بها، ما غنتسناوش شي حاجة، نشوفوا شي حجره نقية صافي هاكا صافي، حنا حيدنا عندنا. donc هذا كيتسمى ال système D. نديرو غير هادي وهادي و صافي، واحد شوية من هادي بركة. donc ها هو البراد ديالنا طلع وجد ياك، يعني البراد ديالنا واجد. نحيدو هاد الشيء صافي، هو واجد صافي. خصنا دابا غير نشربو اتاي صافي، وجد اتاي. donc كما كتشوفوا ها هو اتاي ديالنا وجد ياك. donc هنايا انا غادي نحل لكم هنايا غتشوفوا يعني اتاي كيفاش كيتطبخ، شفتوه؟ يعني اتاي طالع على غير في هادو في الجبال. donc ها هو اتاي ديالنا واجد. دابا شوية غنشربوا اتاي وناكلوا البيضات ديالنا. donc نهزوه نحيدوه بعدا من هنايا، ما عرفتش واش غادي نقدر نهزو حيت سخون. الا ما قلبتوش صافي نحطوه هنا يبرد شوية ياك. البيضات ها هما نحاولوا نقوهم واللعيبات، نرجعو نجيبو داك السكر نخبيوه حتى نرجعوه معنا، نديروه هنايا صافي. دابا حيت صراحة يلاه كليت فهمتي، نخلي بلاتي عاد ناكل هادشي، غير ناول اتاي بعدا نشرب واحد الكويس وداك الشيء بلاتي وناكلو هادشي ديال البيض وهذا بلاتي حتى تيجيني الجوع. donc دابا غنحاولوا ناولو اتاي ديالنا. donc ما لقيتش كاس، كنت كنقلب على كيسان، الساعة يلاه لقيت واحد الكاس جبتو معايا. donc ها حتى كيفاش غادي ناولو اتاي، غيبان لكم اتاي في شكال على اتاي اللي كتعمرو يعني الاخر، يبان لكم اتاي صفر. عرفتي علاش صفر؟ حيت هذاك فليو كيعطي واحد الشكل ديال اللون ديال اتاي بحال الربيع فهمتي، داكشي علاش. donc غنحاولوا ناولو اتاي ديالنا هكا. donc حنا وجدنا اصلا اتاي غير في الطبيعة، ماشي يعني غيبان لكم واحد الكويس في شكال، ولكن صراحة واحد الريحة فيه والله حتى واعرة. انا الصراحة كيعجبني هذا الفليو هذا. donc انك باش تعمر غير في الزنقة، غير ماشي في الزنقة، في الغابة. donc هذه تجربه بعدا زوينة. نعاودو ناولو شوية صافي وغادي نشربو شي كويس يكون دايزو الكلام، نحاولو نغلقوه هاد المرة وصافي، ما نعمروش بزاف حيت سخون صافي. وغنشربو الكويس ديالنا بسم الله. مرنا هنايا صافي، نعمرو اشي ديالنا هنايا، نبقاو غير ناولو حنا تيتقال. فجاني شوية ناقص غير شوية من السكر صراحة فهمتي، اما هو صراحة هو هذاك، ولكن شوية كون خليت هذيك السكره قويله مزيانه صراحة كانت غتجيني زويونه. صافي نشربوا الكويوز ديالنا، وديك الساعة نتفكروا داك البهايم، نعرفوهم فين مشاو فين جاو. المهم ديك الساعة نعرفوهم فين غيمشيو حتى نقصيو. بسم الله. والله شي دكا واعرة تقتل عليها، تقتل عليها نسيبتك. نسيبتك ديما كتكون في الواجهة. شهيت نضرب هاد البيضة هادي، غنضربها دابا صافي، ما كاين لا خبز لا والو. هادي قاصحة هادي باش تعرف. شوفوا نحاول نجربوا معاها هكا ولا هكا. لا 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 قاصحة هادي اصلا، قاصحة ديال الحبش قاصحة هكاك. يعني غنهرسوها هكا، les protéines طبيعي صافي. وشوية في العشية ندير ال séance ديالي ديال l'entraînement عادي يعني بحال ما كاين والو. هادي وقيله تقدر تكون الا كليتيها بحال هكا يعني عادي normal، ما غديرك والو. خصنا ما نضيعو حتى حاجه. طيب، بسم الله. زوينة صراحه، حلوه. هنا كتحس براسك كتاكل بيض، فهمتي؟ عاوتاني غنستعملوا الملحة ديالنا، حيت الملحة ضروري تكون في البيض، تكون في كسكسو. بسم الله. غتبان لكم غير من الصفوريه ديالها، غتبان لكم انها مختلفه. والله قسما بالله الا حلوه، اول مرة غنشوف شي بيض حلو. تقدر تاكلها بلا ملحة كاع. بسم الله. والله شا واعره، وخصوصا باش كتكون مبعد يعني على شي بلاصة اللي ما فيهاش شي حاجه، غتولي تبان لك هادي في شكال. صافي، فاش كلينا هادو، صافي دابا نشربو اشاي. اصلا تغديت مزيان، ما بغيتش اصلا الخبز، نقدر ما ناكلش الخبز حتى العشية كاع، حتى ديك 5 6. والله شي زوين، بالصحة والراحه. يلا نخليكم نمشيو نشوفوا البهيمات.